نتمنى لكم ثاني الهدايه، parce que واش راكم ديروا حاجة شريرة pour moi. الانسان ماشي الحق يحب يدير الانسان مشاكل ويحب يدير له، يشوه له صورته ويرجعو، surtout في حاجة تخص واش تخص الوطنية تاع. اللي غاضتني c'est que على بالهم باللي ناس سمعت باللي راني هنا من اجل الجنازه، جيت ندفن ميمتي الله يرحمها. استغلوا الوضع انه على بالهم بلي ما حاش نبان في story وما مانيش يعني نهضر معكم يوميا وكاع اشاعات. انا je resterai toujours une Algérienne qui a réussi، qui a fait des projets، qui inspire beaucoup de femmes. ما نحبش نهضر على روحي، mais والله الحمد لله، وانا الجزائر تقعد عزيزه عليا، ونروح نعيش في المريخ، نعيش في القمر، toujours je représente l'Algérie. وين نروح je représente l'Algérie. هذه كيما نقولوا غير العديان ولا غير الناس اللي ما تحبكش تقول le contraire. الحمد لله يا ربي، الجزائر تحبني وانا نحب الجزائر، ونقعد toujours algérienne، شئتم ام ابيتم.